بات ويانا زاير، ما ادري بالفاو، اعتقد يمكن بالفاو بات ويانا زاير. يعني شكله من ذول جماعة العلاهية وكذا والقربان، يمكن اعتقد كان هو شكله هيك، ما ادري شور، ما ادري شنو، ما تعرف شكله شنو. شنو لابس؟ لابس شلون الحبل؟ حبل هامتنا لهنا حبل، شلون هذا السفيفة، شايف السفيفة؟ حبل متين حاطه على رقبته وسناسل بديه، شلون سوارات بس يعني على شكل سلسلة، كبار كبار كبار. اللحية لهنا، الشعر مخربط، الوجه ضعيف مطبوق طبق، يعني كهيئة ما مقبول نهائيا، يعني تشوفه تشميز من عنده. ولا وزاير الحسين ما تقدر تحكي بعد، هو والحسين يتجازون. فأنا قلت هسه هذا صلاته وصوم، هسه الدنيا حاركة قسما بالله. أذن آذان المغرب كلها قامت صلت، كلها قامت، هو ما صلى، متمدد يكنك، يسمع قصايد ما ادري شنو، ما نعرف فيلمه شنو. يا اخي من جاي، من جاي يا احسن الصلاة زحمة عيب، الناس كلها قاعدة، انت هسه حتى لو بتكذب قوم كذب، بس راوي وجهك قوم صلي، كذب كذب يعني انت هيئتك وشكلك وسناسل وحاط لك سفيفه برقبتك، ما ادري حبل هذا مال السفن، شايفه لو ما شايفه؟ الحبل اللي يجرون بيه سفينه حاطه هنا فاتح زيجه هو وقاعد، واللحيه معثعثه والشعر معثعث ومخربط وصاير كوشه، ما تعرف وين جاي انت، ما تدري من جاي، لا صلاه لا شكل لا اخلاق، وينطق بشغلات يعني لا الله يرضى بيها ولا محمد. حتى يعني احس فشله زحمه والناس تضحك وفاك حلق الرايح والجاي، ما عجبني كلش نهائيا، ما عجبني. المهم اريد الحسين يوفقكم ان شاء الله بجاه زيارة الأربعين، هذا اللي نقدر نقوله. شو نسوي بعد؟ تحياتي لكم.